السلام عليكم. دونك الهدف ديالنا في هاد ليكزارسيس هو نتعرفوا على لا ديفينيسيون ديال لي كلاس في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. لا ديفينيسيون ديال لي كلاس يعني كيفاش نقدروا نصوبوا كلاس، علاش غنصوبوا كلاس، يعني شنو هو السبب علاش حنا محتاجين اننا نصوبوا لي كلاس، زائد هاد لي كلاس هادو شنو خاصنا، شنو هما لي ميثود وشنو خاصنا نديرو فيهم. يعني هاد لي كلاس هادو ديالنا شنو غنديرو فيهم. غنبداو غنكرييو واحد البروجي جديد غنسميوه بروجي جافا بروجيكت، غنسميه بي او، نسميه لي كلاس، غنسميه لي كلاس وغندير فينيش. دونك هنا في هاد النيفو هذا غنحاول نكريي واحد لا كلاس غنسميها تيست برودوي. تيست برودوي نكوشي لا فونكسيون برينسيبال main et après نكليكي على فينيش. دونك هنايا supposons إلا كنت باغي دي فاريابل اللي هما اونتيي، غنمشي ندير int a ونقولو كتساوي 7 ولا بغيت دي فاريابل اللي هما ريال غنكون ندير float b égal 12. دونك لا بغيت شي فالور نيميريك ولا بغيتها شين كاركتير ولا بغيتها كاركتير، ساهل يكفي انني نكتب تيب ديالها ونكتب موراها فاريابل نقد ديريكتومون نعطيها لا فالور ديالها. ولكن الا كنت بغيت انا عندنا واحد بروجي باغ اكزومبل جيستيون ديال لي ريسورس هيومان، وفي هذا البروجي بغيت ديريكتريس، بغيت سكرتير، بغيت ديفلوبور، بغيت كونطابل. ملي غنجي نديكلاري كونطابل شنو غنقولو؟ واش غنقولو انت كونطابل؟ ما الكونطابل واش هو اونتي؟ واش الكونطابل واش هو اون شين كاركتير؟ كونطابل عنده بليزيور كاركتيرستيك. يعني الا مشيت في واحد البيبليوتيك وعندك لاغي ابوني، واش عندك ابوني شين كاركتير؟ واش عندك ابوني اونتي؟ واش عندك ابوني فلوت؟ دوك انا خصني الا بغيت كيما هنا عندي انت راه فالور اونتي، ملي كنقول ابوني شي واحد ملي كيدير ابونمون كيكون كنقيدو له السميه ديالو، الكنيه ديالو، لا دات لابونمون ديالو، يعني الجونغ ديالو، نقيدو له فوالا الفيل ديالو، لادريس ديالو، النيميرو التليفون ديالو. شوف هاد المعلومات كاملين كنقيدوهم باش نمثلو، باش نغوبريزونطيو ابوني واحد. يعني باش نصوبو لي كلاس ديالنا، باش نصوبو، باش انا نقول له ابوني اونتي، ما يمكنش نقول له ابوني اونتي، ما يمكنليش نقول له انه ديريكتور راه شين كاركتير، يمكنناش. دونك هنا خاصني يكون عندي، اذا كنت محتاج باغ اكزومبل فورنيسور، خاصني نكتب فورنيس، نقول له اف دو تيب فورنيسور. فين هو التيب؟ التيب هو هذا، وهذا هو الفاريابل. دونك انا الا كنت باغي فورنيسور غنقول له فورنيسور سور اف. دونك باش يكون عندي هذا، لا بغيتو هذا يكون فورنيسور خاصو التيب ديالو يكون فورنيسور. الا بغيت كونطابل يكون كونطابل، خاصني هنا فعاد ما نكتب له انت، خاصني نقول له كونطابل. ولكن هاد التيب لا فورنيسور ولا كونطابل ولا برودوي ولا دونك هنا في لي زابليكاسيون اللي غنديفلوبيو، لي زابليكاسيون ماهم اسقاط العالم ديالنا الواقعي. يعني ماشي حنا في لي زونتربريز كنقولوا فوالا، كنقولوا فاكتور، كوموند، كليون، ارتيكل، سكرتير، اتوليي، ستوك، كنقولوا هاد هما لي زونتيتي اللي غنتعاملوا معاهم. وملي غنجيو لي زابليكاسيون ديالنا غنمثل غنلقاو انه ستوك هو عباره على انت. ستوك ماشي انت، ستوك دو تيب ستوك. ولكن هاد لي تيب هادو ما عندناش، ما مبريديفينيش باغ ديفو في لي لونغاج كاملين لا بروغراماسيون. ما كاين حتى شي لونغاج مصوب لنا فورنيسور، ما كاين حتى شي لونغاج مصوب لنا برودوي. بويسك انه ما كاين حتى شي لونغاج مصوب لنا فورنيسور ولا برودوي، كيقول لنا واخا كان مشى فورنيسور، مشى شي لونغاج صوب لنا تي فورنيسور،
ربما هو فورنيسور اللي يقدو يصوبوا لنا تي فورنيسور parmi لي كاركتيرستيك ديالهم ما يديروش باغ اكزومبل صوبوه هما البيبليوتيك صوبوها في 2015 وديك الساعه ما كانش الواتساب واخد واحد الفالور كبيره parmi لي دوني، يعني النيميرو ديال الواتساب ما كانش كيتقيد يعني. ولكن واخا يصوبوه كيلكو سوا هاد تي فورنيسور، بيان سور راه كل ابليكاسيون شنو هما لي دوني اللي كيقيدو على فورنيسور، كل واحد شنو محتاج. واحد الفورنيسور بغا يقيد له الفيل ديالو، لادريس ديالو، التليفون ديالو. واحد كيتعامل هي مع الناس اللي في الريجيون ديالو، ما عندوش غرض بالفيل، ما عندوش غرض. دونك واحد ما عنده غرض باغ اكزومبل ياخذهم، هو كيبازي بزاف على واتساب، كيتكون باغي النيميرو واتساب لان كيكونتاكتهم بواتساب بزاف. واحد كل واحد وشنو هما المعلومات اللي غيبغي يغاردي على فورنيسور، ماشي كلشي غيسجل نفس المعلومات. يعني كل واحد كيطلب المعلومات اللي هو باغي. يعني هي كمثال ربما نمشيو عند الطبيب ولا نمشيو كذا، كاين واحد غيقول لك السميه والكنيه عطيني لاكارت نقيدها فوالا، وكاين واحد غيقول لك صافي سميتك يقيد السميه ديالك كيقول لك النمره فوالا ساي النمره. واحد غيقول لك نمره التليفون دار لك فوالا هما عطيني هاد لي دوني كاملين. كل واحد في السيستم ديالو كيحدد شكون هما لي دوني اللي هو محتاج ياخذهم. كل واحد في السيستم ديالو كيحدد شنو هما لي دوني اللي محتاج ياخذ. بمعنى هنا يعني واخا كان هاد لي لونغاج دو ديفلوبمون كان دي بيبليوتيك دي سونتين كلاس سميتها برودوي، راه في التالي ملي غنجي انا نحط البرودوي ديالي ملي غنجي نخدم ديك لي كلاس ديالهم غنلقى لابد انه كاين سوا دي شون زايدين ولا دي شون ناقصين، ماشي ما يكونوش كي ريبريزونطي كوم يلفو ديك المعلومات اللي انا باغي ناخذ على البرودوي ديالي. داكشي علاش قالوا لنا، قال لك اسيدي راه حنا ما صوبنا لكمش هاد لي تيب هادو. قال لك الا بغيتي احتاجيتي انت فورنيسور ها كيفاش تصوب تيب فورنيسور. دوك احتاجيتي تيب كونطابل ها كيفاش تصوب تيب كونطابل. دونك قالوا لنا الا بغيتي تصوب تيب كونتاكت شنو خاصك تكريي لا كلاس كونتاكت. الا بغيتي تكريي تيب فورنيسور خاصك تصوب لا كلاس فورنيسور. وقالوا لنا باش تصوب هاد لا كلاس هادي ها هما القواعد اللي خاصك تحترم. يعني ما صوبولناش هما هاد لي تيب، مي قالوا لنا ها كيفاش تصوبوا نتوما ها لي تيب لا بغيتيهم، وها شنو هما القواعد اللي تحتاجوا. يعني سوبوزون بغيت انا نكريي نقول هنايا باغ اكزومبل étudiant étudiant او، يعني او دابا دو تيب étudiant. واش انا عندي تيب étudiant؟ ما عنديش تيب étudiant. دونك خصني باش نقول له ديما التيب كيكون قبل من هذا. دونك في هذه الحاله هذه هاد étudiant خصها تكون ياش كلاس، لان حنا اللي غنصوبوها. هما صوبوا لنا لي تيب بريميتيف بازيك اللي محتاجين انت وفلاوت وشين كاركتير ودوبل ولي ريال ولي كاركتير، ولكن ما صوبولناش هما لي تيب اللي حنا كنحتاجو في لي بروجي ديالنا. وقالوا لنا ها شنو خاصكم ديروا لا بغيتي تصوبوا. دونك غندوز عن هذه عاود نسميها تيست برودوي، غنسميها باغ اكزومبل تيست étudiant. غنصوبوا لا كلاس étudiant غندير فينيش. هذا هي جوست رونوميت تيست étudiant. دونك هنا خصني نمشي نكريي لا كلاس étudiant. اجي نشوف غندير هكا نيو كلاس étudiant وغنكريي وغنكليكي على فينيش. ملي كتكون تيب جديد كتصوبو ما كديرش فيه المين، كنديروش المين في التيب في اونتيتي. دابا حنا étudiant بغيت انا بغيت احتاجيت étudiant احتاجيت برودوي نمشي نصوب لا كلاس اللي احتاجيت. دونك هنا étudiant نكليك على فينيش واخا. دونك لا انا تبت بمثال كيف صوبت لا كلاس زال ليغور من هنا، ما بقاش ليغور هنا، ما بقاش ليغور في هاد لاغين هذا. بمعنى انه اون فوا كديفيني لا كلاس étudiant راك تما صوبتي تيب étudiant واخا. دونك هنا هاد في التسميه ديالو كنقولوا له فاريابل. علاش؟ لانه دو تيب بريميتيف. انت تيب بريميتيف، الفلوت تيب بريميتيف. دونك هنا هما صوبوا لي هاد التيب هذا، دونك هذا كنسميه فاريابل. ولكن دو تيب ياش étudiant واش هو دو تيب بريميتيف؟
يعني نقدروا نقولوا ديك لي تيب اللي صوبوا لنا هما دي تيب بريميتيف. دونك الاساسيين لي تيب اساسيين. واش او دو تيب بريميتيف؟ لا، او دو تيب كلاس. دونك اوتوماتيكمون او غنعيطوا له اوبجي. علاش؟ لانه دو تيب كلاس. ولكن ا بويسك انه دو تيب انت، ا فاريابل. كنفرقوا ما بين، حيت بيان سور ايتيديون واش هو اونتي القيمه، ماشي اوبجي، ماشي هو اوبجي عنده بزاف ديال لي كاركتيرستيك. ولكن انت فالور نيميريك اونتي كتبقى فاريابل، اما او تيكون اوبجي. دونك هنا هاد ليتيديون ديالي او غنحاول كمرحله الاولى غنقول له نمشي نافيشي نشوف شنو يعطيني. غنقول له سيسو سيستم بوان اوت، غنقول له او افيشي هاد او اكزيكوتي. اوكي بروسيس. اول حاجه عطاني ايرور. ايرور ليرور ديجا عطالي هنا. شنو هو السبب؟ شنو قال لي؟ قال لي ان هاد الفاريابل او خاصو يتينيسياليزا. علاش؟ دونك هنا كيقول لك اسيدي لي زوبجي في لي لونغاج افونسي دابا كاملين لي زوبجي هما دي زوبجي ديناميك. يعني دابا هاد او واخا قلت له ايتيديون او مازال ما عنده لومبلاسمون ديالو في الميموار، مازال ما لقى بلاصتو. ولكن ملي كيكون عندك فاريابل اونتيي، ملي كيكون عندك انت كتقول له انت ا، اوتوماتيكمون تيلقى لومبلاسمون ديالو في الميموار. اجي نشوفوا الميموار كيفاش غتكون. الميموار غتكون بحال هكا، غتكون بحال خانات هكا. هنا كاينين خانات، الخانه الاولى هكا، يعني غيكونوا دي كاز ميموار بهاد الطريقه هادي، غيكونوا دي كاز ميموار هكا خانات. دونك هنا اون فوا كتقول له هاد الميموار، حيت لي دوني ملي كنقول له انا في البروغرام ديالي تنقول له عندي باغ اكزومبل عندي هكا ا انت ا، راه اوتوماتيكمون تيوقع ياش الكومبيلاتور كيتكلف بلا ريزيرفاسيون، كيريزيرفي شي خانه في الميموار اللي هي الرام ديالنا، تيسميها ا، وهنا اوتوماتيكمون غيحط كافالور ديالها 7. يعني الا جيت لهنا غنلقى ان هنا هادي غتسمى ا، هنا هادي غتكون سميتها ا. باغ اكزومبل الا كانت هادي ليبر غتكون سميتها ا. دونك هنا نكتب يعني قد هذا يسميها ا، وغيمشي كافالور ديالها غيحط لي 7 اوتوماتيكمون. يعني اون فوا كديكلاري اونتيي ا، راه الكومبيلاتور تيقلب على شي زون ميموار ليبر، وهاديك لا زون كيحط فيها ديك لا فالور. ولكن لي زوبجي تيكونوا ديناميك، يعني ملي غتقول له ايتيديو هاد المرحله جوسكا هاد المرحله هادي ما عندوش بلاصتو في الميموار، ما كاينش. علاش؟ لان لي زوبجي كلهم ديناميك، وفوقاش كيبقاو البلاصه ديالهم في الميموار، فوقاش نقدروا نقولوا ان غيلقى لومبلاسمون ديالو هنا في الميموار، باش عاد ممكن نحط فيه فالور، نعطيه معلومات على ليتيديون، ناخذ المعلومات ديالي يعني باش نكلي نحط فيه فالور خصها تكون عندك لا فالور، خصها تستوكا في الميموار. دونك خصو ديك الفاريابل وديك لوبجي تكون عنده بلاصه في الميموار. دونك هنا غندير له ايتيديون هاد الحاله هادي ليتيديون مازال ما كاين. ولكن الا مشيت درت له ايتيديون ايغال نيو ايتيديون في هاد المرحله هادي، دابا في هاد المرحله هادي ليتيديون راه غنلقاو عندنا في الميموار ديالنا هنا شي كاز. شنو هو ايتيديون؟ في الحقيقه لا فالور ديال ما تكونش هي هاد الكاز هادي، غتكون هو النمره لادريس ديال هذا. نفرضوا ان كل كاز هنا في الميموار عنده واحد لا فالور هنا، نفرضوا هما دي فالور كيكونوا كبار اون اكزاديسيمال، ولكن لا فالور ديال غتكون هي لادريس ديال هاد لاكاز هادي. نفرضوا ان باش نبسطوا نفرضوا هاد لاكاز لادريس ديالو هو 7 في الميموار، يعني لا فالور ديال الحقيقيه غتكون شنو هي؟ غتكون هي لادريس ديال هذيك ديك لادريس ديال الخانه ديالو في الميموار، لادريس ديالها.
هو بحال اللي كنقولوا انا او في شنو بلاصه في الميموار. اما لا فالور ديالو هي اكزاكتومون لو كونتوني ديالو. يعني هنا كتساوي 7 مي لا فالور ديال او هي لادريس ديالو في الميموار. دونك هنا دابا عاد ملي درت له ايغال نيو كيتعتبر اوبيراتور دالوكاسيون ميموار، يعني هو هذه هي اللي غتمكنني انني او يدير البلاصه ديالو في الميموار، يكون عنده بلاصه. دونك غنحاول اكزيكوتي ونشوف. دونك الا انتبهتيو هنا افيشا ايتيديون اللي هي السميه ديال لاكلاس، موراها اروباس بمعنى وحدها فالور، بمعنى تيقول لي ان او عندي في الميموار ديالي، فكاه كاين عندي في الميموار ديال لا ماشين في هاد لادريس هادي. اوتوماتيكمون تيقول لك ليتيديون او فش من بلاصه كاين في الميموار ديالك. دونك غندوز غنحاولوا دابا، يعني قبل كعطا ايغور في هذاك لالين، ولكن هنا تخيل هنا ليتيديون لقى البلاصه ديالو في الميموار. واخا دونك الا بغيت نصوب تيب ايتيديون خصني نصوب لا كلاس ايتيديون، مي ملي غنصوب لا كلاس ايتيديون عندي واحد العدد القواعد خاصني نختار. دونك اول حاجه خصني ندير لي دوني مونبر ديال لا كلاس. عندي بريفات، على ما نرجعو نشرحو بريفات غنقول له باغ اكزومبل شنو هما المعلومات اللي بغيت ناخذ على ليتيديون. عندي في هذه المرحله بريفات chaîne de caractères prénom هكا private int age. غنحاولوا نخليو هادو هما المعلومات اللي بغينا نستوكيو على ليتيديون. دونك الا انتبهنا هنا عندنا المو كلي بريفيت، وهذا كيعني هذا كيحدد النيفو ديال الفيزيبيليتي ديال النو. بيان سور ملي كنقول النيفو ديال الفيزيبيليتي ما يعني بحال الفيزيبيليتي ديالو، يعني بحال هو اكسيسيبل مش من بلاصه مفوقاش عندي لاكسي ليلو. واش عندي لاكسي نو جوست ا لانتيريور ديال لا كلاس، ولا هاد النو راه اكسيسيبل ميم برا ا ليكستيريور ديال لا كلاس. غنرجع للتيست ايتيديون. هنا نحاول نقول له او بوين وندير له نو ايغال ونعطيه عالي بوين فيرغول. نشوف عطاني ايرور هنا علاش. قال لي از نوت، هو بالنسبه له ما كيمكنلوش، ما عندوش لاكسي، ما كيشوفش هو النو ديال او. واخا حنا عندنا في ليتيديون عندنا النو ها. السبب لان ديكلارينا النو بريفيت، غنمشيو نديكلاريوه بوبليك هكا. وغندوزو لا كلاس ديالنا التيست ديالنا. دونك دابا خدمات او بوين نو ايكال، يعني ملي كان بريفيت سافو دير هذاك دوني مومبر اناكسيسيبل، ما يمكنليش نشونجي لا فالور ديالو، ولا يا اما نشونجي لا فالور ديالو ولا نريكوبيري لا فالور ديالو. بغيت نعطي شي فالور نقد هنا بغيت نافيشي هاد النوع هذا، دونك هنا كنريكوبيري لا فالور ديالو، هنا كنشونجي لا فالور ديالو. الا كان بريفيت هاد متيمكنليش نخدم عليه مباشره على الاكستيريور ديال لا كلاس، ولكن لا كان بيبليك تيكون اكسيسيبل. دونك حنا الا كنا في نيفو ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، تيقول لك لي دوني مومبر ديال لا كلاس ديالك. القاعده حنا نتبعوا القواعد، تيقول لك يا اما ديرهم بريفيت ولا ديرهم بوبليك. ولكن كاينين دي ريغل واحد اخرين اللي هما دي ريغل دونكابسيلاسيون دوبجي. الهدف من هاد لي ريغل هما كنبروتيجيو الهويه ديال لوبجي ديالنا، كنحميو لونتيتي ديالنا. بيان سور اهم حاجه عندنا في لونتيتي راه هي لي دوني مومبر، لي كاركتيرستيك ديالها، هادو كيتسموا لي اهم حاجه فيها. وهاد لي ريغل دونكابسيلاسيون دوبجي تيقولوا لنا ان لي دوني مومبر ديال واحد لا كلاس، يعني يقنوا موديل، هذه كتسمى موديل، هما اللي كيديفينيو لي زونتيتي اللي غنخدمو بهم ايتيديون كوموند فورنيسور فاكتور، هادو كلهم دي كلاس موديل. تيقول لك تيكونوا بريفيت. دونك في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي هادو يقدروا يكونوا بريفيت ويقدروا يكونوا بوبليك. ولكن في لي ريغل دونكابسيلاسيون دوبجي تيقولوا لنا ان لي دوني مون ديال لا كلاس ديالنا كيكونوا بريفيت. كاينه واحد القاعده واحده اخرى تيقول لك الا وقع كونفلي ما بين لي ريغل دونكابسيلاسيون دوبجي
ou les règles de la programmation orientée objet. الأولوية les règles d'encapsulation d'objet لأن هما اللي كيبروتيجيو ليدونتيتي دوبجي ديالنا. لا يخليني أنني نمشي نديكلاري ميم نون بريفيت وهكا ما يكونش بإمكاني أكسيدي له بهاد الطريقة à l'extérieur ديال لاكلاس. دونك هنا كرينا ليتيديون ديالنا انا جا عند لاكلاس ديالي كيقول لا ابري لا ديفينيسيون ديال لي دوني مومبر ولا لي كاركتيرستيك ولا لي اتريبيو ديال لاكلاس ديالك خاصنا ندوزو لي كونستريكتور. واول كونستريكتور كنبداو به هو كونستريكتور بار ديفو. واخا هاد الكونستريكتور بار ديفو يعني هو تيكون بيبليك. علاش؟ لان كنعيط له على الاكستيريور ديال لا كلاس بيبليك. تيقولوا لنا لي كونستريكتور تعودنا في لي ميثود كندير بيبليك انت بيبليك فلوت بيبليك شي حاجه يعني كنديروا تيب دروتور. قاعده كتقول لي كونستريكتور ما عندهمش تيب دروتور يعني ما نكتب لا فلوت ولا دوبل ولا انت ولا حتى حاجه. السميه ديال لي كونستريكتور كتكون هي نفسها السميه ديال لا كلاس ديالنا. يعني غنقول له اتيوديون السميه هي نفسها السميه ديال لا كلاس ديالنا اتيوديون. واخا الهدف من الكونستريكتور هو لينيسياليزاسيون ديال لي دوني مومبر. هنا عندي سيسو هكا واحد لافيشاج وعندي هنا كونستريكتور عندي هكا عندي هنا كون. نرجع الهدف منه هو انيسياليزيهم يعني اون فوا تكريي ايتيديون شنو هي لا فالور انيسيال يعني شنو هو السميه اللي تعطيه باغ ديفو شنو هو البرينون اللي تعطيه باغ ديفو شنو هو لاج يعني بحدك مازال ما حددتي لي فالور ديالهم. دونك غندوز نيكزيكوتي. الا انتبهنا دار هنا هاد الميساج هذا فين درنا لافيشاج ديالو درناه في قلب الكونستريكتور. يعني فيقاش كيعيط راه قبل ما دار لافيشاج الميساج هو هنا ملي درنا نيو ايتيديون ديما لابيل ديال الكونستريكتور فوقاش كتعيط ديك لا ميثود مور لوبيراتور نيو. يعني هنا كتبت ايتيديون فين هي ايتيديون ها هي شنو عندها في لي بارامتر ما عندهاش لي بارامتر. دونك هذه هي الطريقه باش كنعيطوا الكونستريكتور باغ ديفو. هذه هي الطريقه باش كنعيطوا الكونستريكتور باغ ديفو. يعني دابا درنا نيو ايتيديون نرجع كونستريكتور باغ ديفو خدمات لا كلاس عيطنا في الاول لا ميثود هكا وزال كنا مازال ما صوبنا الكونستريكتور ودرنا ابل وخدمات. كيقول لك كونستريكتور باغ ديفو كاين في لا كلاس مي راه ما كيعطيش لي فالور انيسيال اللي حنايا باغيين. يعني حنا الا كانت عندنا شي حاجه دي فالور انيسيال خاصين بليتيديون نقدروا نمشيو نديروها. انا نون باغ ديفو غيكون شي نقدر نقول له انا نون شين فيد نمشي نديرو نعطيه نخليه يخدم خدمته برينون كتساوي شين فيد ولاج انا بغيت ما عطيش زيرو انا بغيت لاج نعطيه باغ اكزومبل موان 1 باغ ديفو يعطيني لاج موان 1. هادشي في حاله انت ما عطيتيش معلومات. الهدف ديالو هو كيعطي دي فالور انيسيال لهاد لي دوني مومبر هادو. دونك ابري سوبوزون مشيت درت له هكا هاد ايتيديون ملي كنافيشي ملي كنديرو سيستيم بوان اوت بوان برينتلين سيستيم بوان اوت بوان برينتلين هكا بغيت نافيشي هاد ايتيديون هذا. دونك هنا في هاد المرحله هادي خاصني لا بغيت ان ليتيديون يبان لي المعلومات اللي عنده كاينه فونكسيون يقولوا لنا خصنا نصوبوها بوبليك باش نعيطوا لها على الاكستيريور سميتها كتعطوني اون شين د كاركتير. لا فونكسيون سميتها تو سترينغ. هاد لا فونكسيون شنو كدير كترجع لي المعلومات ديال ليتيديون ديالي سو فورم اون شين. يعني غنقول له روتورن لي ياش étudiant ها هي نفتح لي كروشي موراها نون ايغال جوست اكوتي لا فالور ديال نون القيمه ديال نون اللي هي هادي هنا زائد
virgule, prénom égale plus prénom, plus virgule, âge égale plus âge plus هكا ندير لي كروشي ديالي ونشد. دوك هنا هادي اون شين كاركتير فيها معلومات على ليتيديون. غنرجعو نشوفو، غنعيطو لهذا هنا نقول له او بوين تو سترينغ، بحال اللي غنقول له عيط لا فونكسيون تو سترينغ باش تعطينا انشاء هادي كتعطوني شين كاركتير سترينغ، وهاد السيسو غتافيشي لي ديك لاشين اللي عطاتني لا فونكسيون تو سترينغ. غنيكزيكوت. دوك شنو دار؟ ها هو عطاني النو وريان، لاج ريان، برينون ريان، ولاج موان 1، وهادو هما لي فالور اللي عطيناه في الكونستركتور باغ ديفو. دونك الهدف من لا فونكسيون تو سترينغ هي كترجع لي اون شين كاركتير فيها معلومات على ديك لوبجي اللي حنا خدامين فيه. يعني الا حنا خدامين في ايتيديون شنو هما لي زانفورماسيون ديالو؟ هو النون برينون ديالو لاج، يعني خصني نقول له نون ها حداه لا فالور ديال نون، فيرغول برينون حداه لا فالور ديال برينون، فيرغول اج حداه لا فالور ديال اج. ونرجع لهنايا غنحاول نزول هاد او بوين تو سترينغ وندير له او مباشره ونشوف شنو يعطيني في هاد الحاله هادي. شنو عطاني؟ عطاني نفس الحاجه. اون فوا تنبغيو نافيشيو شي اوبجي، اوتوماتيكمون الكومبيلاتور كيحاول يقلب واش كاينه لا فونكسيون تو سترينغ هنا، الا لقاها كاينه كيعيط لها اوتوماتيكمون، الا ما لقاهاش هي الحاله اللي كانت عندنا في الاول، الا ما لقاهاش كيعيط كيافيشي لنا لادريس ديال هذاك لوبجي في الميموار، فين جا ديك لوبجي في الميموار. يعني بويسك انها او تو سترينغ لقاها، يعني شنو غايدير؟ غايافيشيها مباشره. دونك هاد لا فونكسيون هادي فونكسيون كترجع لي ديما اون شين وخصها اوبليغاتوار خصني نديرها في الكلاس كاملين. سوبوزون دابا انا بغيت نكري واحد ديتيديون ولكن غنسميه بيان سور نقول له اوبجي واحد اخر، ميمكنليش نقول له اتيديون 1 تحت لنا اتيديون 1 يلقى نيو اتيديون هكا اتيديون. وفي هاد المرحله هادي غنعطيه لو نون ديالو غنسميه باغ اكزومبل بي ان، غنعطيه البرينون ديالو غنقول له علي، ونعطيه لاج ديالو باغ اكزومبل 15 هكا. دونك هاد ليتيديون هذا حتى هو بغيت نافيشيه غنقول له سيسو او ان. دونك هنا هذا ملي قلت نيو هادشي اللي مو نيو ديما راه كونستريكتور، مي هاد المره هاد الكونستريكتور عنده دي بارامتر هادو كيتسموا هنا دي زارغيومون. يعني الكونستريكتور شنو غيكون عنده الا كانوا هادو دي زارغيومون؟ يعني الكونستريكتور غيكون عنده دي بارامتر. غنرجع لا كلاس ايتيديون غنحاولوا نصوبوا كونستريكتور داخل نعطيه. علاش؟ انا بغيت نكري ايتيديون انا ديجا عارف شنو هو السميه ديالو، شنو هي الكنيه ديالو، شنو هو لاج ديالو. غنقول له بوبليك، ديما بوبليك لي كونستريكتور ما عندهمش تيب دو روتور، ما ندير لا انت لا فلاوت لا فويد لا حتى شي حاجه، نكتب له هنا ايتيديون. دونك هنا غنحدد شنو هما لي بارامتر ديالو، سترينغ نو فيرغول سترينغ شي عنده كاركتير برينون هكا انت اج. الهدف من الكونستريكتور نورمالمون هاد لا فالور اللي عندي هنا بي او ان فين هي غنلقاها هنا في نو. الهدف ديالي ماشي انيسياليزي هاد النو انيسياليزي هاد البرينون هاد لاج، خصني الهدف ديالي هو هاد لا فالور اللي عندي هنا ندوزها لهنا، يعني لا فالور هنا ندوزها لهنا. شنو غنديرو؟ غنقول له نو ايكالا نو. مي هنايا شنو هو اللي انتبهتي نفس اللون شنو دار لي هو؟ شوفوا اللون اللي عاطي اللون ديال هذا، بمعنى بحال اللي كنقول له هذا ياخذ لا فالور ديالو نفسه. نورمالمون هذا خصو يكون هو هذا الفوقاني اللي بلو، ولكن هذا اللي مارون عطا لي بجوج بهم مارون. هو القاعده الا كان هذا مديكلاري على الانتيريور نص لا كلاس هو كيقلب على اول واحد عنده ديك السميه. شكون هو اول واحد عنده ديك السميه؟ هي هذا. عاوتاني ايكال اول واحد عنده السميه هو هذا، بالنسبه لي بحال اللي كان افيكتي لا فالور ديالو لنفسه. داكشي عطاني هنايا هذا الميساج هادي. قال لك اسيدي هاد لافيكتاسيون ما عندها حتى شي افي. علاش؟ لان انا ماشي الهدف ديالي نافيكتي هذا، الهدف ديالي نافيكتي هذا. دونك باش نقول له النون الفوقاني النون دومي مومبر ديال لا كلاس غتاخد هاد لا فالور غندير له 10 هكا
بوان نون ايكال ان. بحال اللي كنقول له حنا ولات هادي بالبلو بمعنى كنعني هذا تنقول له نو اللي هي لوبجي كورون هذا الفوقاني هو سوا هاد النو هادي. عاوتاني ابخي 10 بوان برينون ايكال برينون. هاهي عاوتاني نفس الحاجه غناخد لاج غنقول له 10 بوان اج ايكال اج بوان. انا رجع للتيست ديالي. دونك هنا عيطنا لهذاك الكونستركتور اللي كيتسمى كونستركتور افيك بارامتر، وهنا عندنا لافيشاج ديال الاول ولافيشاج ديال الثاني اكزيكوت. دونك ها هو هذا لافيشاج ديال او وهذا لافيشاج ديال، وهذا هو الهدف من الكونستركتور كيعطي لي فالور انيسيال. وهاد لي دو كونستركتور اللي هما كونستركتور بار ديفو والكونستركتور افيك بارامتر مهمين في لاكلاس، راهم قواعد. دابا حنا ملي كنهضرو في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي كنهضرو على قواعد، يعني باش نقولوا انك دير لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي خصك تحترم القواعد كامله ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. اي ابري دابا ندوز سوبوزون انا كرييت ليتيديون او، ولكن من بعد ما كرييت هاد ليتيديون او عاد دابا بغيت نعطيه واحد السميه ديالو، بغيت نحدد شنو هو لو نو ديالو. بيان سور خصني يكون عندي طريقه باش نبدل لو نو ولا برينون ولا لاج ديال شي واحد. دوك هنا غنقول له كيقول لك الا بغيتي تبدل لي فالور ديال لي دوني مومبر خاصك دوز عن طريق لي سيترز. لي سيترز شنو هو الهدف ديالهم؟ لا موديفيكاسيون ديال لي فالور. يعني باغ اكزومبل كل دوني مومبر خاصها تكون عنده سيترز ديالو. هنا غنقول له او بوين سيت نو ونعطيه النون ديال او. دابا شكون هو اللي غنبدل له النون ديالو؟ هو او، ونعطيه هنا النون ديالو. غنقول له هنايا باغ اكزومبل زاكو بوين فيرغول. عاوتاني غنقول له او بوين سيت برينون هكا، غنقول له هنا سيت برينون، وهنا عندي باغ اكزومبل علاء. دونك هنا حددنا النون ديالو وحددنا البرينون ديالو ياك. اي ابري لا انتبهنا هادي ميثود التسميه ديالها كومبوزي دو دو مون. التسميه الاولى كيقول لك لا كان ميثود كومبوزي دو مو او بلوس، يعني جوج كلمات ولا اكثر. دونك السميه الاولى كتكون ديما مينيسكول، وابارتيغ من السميه الثانيه كيكون الحرف الاول ماجيسكول. هذه قاعده. دونك عاوتاني غنقول له 1.7 اج وغندير هنا باغ اكزومبل 18 بوين فيرغول. دونك هاد لي ميثود كيتسماو لي كونستركتور. نقد اكليبس كيعاوننا، يعني نقدر نمشي نكليكي على هادي ونقول له كريت ميثود كرييها، حيت انت عيطت لها وحنا مازال ما صوبناها. نقول له كريت ميثود. هاي دونك شنو دار لي؟ ها هو زادني هاد لا ميثود هادي. فين زادها لي في قلب لا كلاس ايتيديو. ها هي كوبيتها قبل ما تستريم. ها دونك سيتنا. دونك هنا بوبليك لما كانش بوبليك ما يمكنليش نعيط لها من هنا. الحاجه الثانيه فواد علاش ما كتوتوني والو، هذه كتقبط لا فالور النون اللي كنعطيها اون بارامتر وكتافيكتيه لهذا النون. هذا هو الهدف ديالك، كتبدل النون ديال السيد، كتقبط هذا النون وتافيكتيه لهنا. سيت نون علاش؟ لان السميه كومبوزي دو دو مون. ديما لي سيترز لي ميثود اللي كيموديفيو لا فالور ديال لي دوني مومبر كيكون سميتهم لي سيترز. كيكون سميتهم لي سيتكس كيبداو ديما سيت نون سيت برينون على حساب دوني مومبر، وكل دوني مومبر خاصها سيتكس ديالها. دونك هنا نقول له النون الفوقاني 10 بوان نون ايكال ا نون. دونك هادي غتبدل لي جوست نون. نقد نرجع بنفس الطريقه نكليكي على هادي باش نكريي لا دوزيام كونستركتور. نقول له كريي لا ميثود سيت برينون، كليكي عليها. دونك ها هو دارها لي. هنا نقول له نديرها في لومبلاسمون ديالها حيت نورمالمون تو ستريم كتكون هي اخر ميثود في لا كلاس. دونك هنا غنقول له 10 بوين برينون ايكال ا برينون، يعني كنقول له برينون الفوقاني وسوا هاد لا فالور، وهادي ما فيها باس لا سميتها برينون. اي ابري غنصوبو سيت اج، نكليك كريت لا ميثود سيت اج. ها هي. دونك هنا غنقول له شنو كتاخذ من البارامتر ديالها لاج.
نكليكي كونترول اكس نجيبها لهنا كونترول في دونك غنقول له 10 بوان اج ايغال اج وهكا غنكونو صوبنا لي سيتينغز. غندوز لهنا دونك نديرو اب نيكزيكوتيو ونشوفو واش لي دوني غيكونو صحاح. هاهما النون هو بي او ان، برينون هو علي، لاج هو 15 اي غنحاولو اننا ها هو عطاني دابا ماشي شنو من بدلنا الاو والاو هو الاول دونك شنو هو السميه زاكو برينون على لاج 18 ها هو بدل لي لا فالور. اما هذا الثاني راه هو او 1 وهذا هو لافيشاج ديال او. سوبوزون دابا شفنا الطريقه كيفاش نبدلو لي فالور ديال لي دوني مومبر، غنحاولو نشوفو شنو هي الطريقه باش ناخد انا لا فالور ديال ديك دوني مومبر. باغ اكزومبل انا بغيت نعرف او 1 شنو هو سميتو، شنو سميتو. دونك غنقول له سترينغ هكا نون ايغال ا او 1 بوين جيت نون. غنقول له عطيني النون ديال او 1 دونك قلنا له شين دو كاركتير نون ايغال او 1 بوين جيت نون. قلت له عطيني النون. دونك دابا انا باش نريكوبيري لا فالور ديال لي دوني مومبر خاصني ندوز عن طريق شنو سميتهم لي جيترز. لي جيترز هما دي ميثود شنو كيديروا كيعطيوك كل دوني مومبر خاصو جيترز ديالو. جيت نون عطاني النون ديال او 1 دونك هذاك النون حطيتو في فاريابل موراها غنمشي ندير له لافيشاج ديالو سيسو هكا غنقول له نون ايغال كونكاتيني افيك نون. دونك هاد لا ميثود مازال ما تصوبات. نقد نكليكي هنا هو قال لي نكري لك لا ميثود الفلانيه نقول له كريت لا ميثود جيت نون. دونك هنا شنو لا فالور اللي عتوتوني هاد لا ميثود هادي عتوتوني نون. ما فيها باس الا طلعتها قبل لا فونكسيون تو سترينغ باش نحترم سكوليت ديال لا كلاس ديالي. ها هي جيت نون روتون. نرجع دونك هنا دونك غنحاولو نيكزيكوتيو ونشوفو واش غيافيشي لي النون ديال او 1. ما نساوش شنو هو النون ديال او 1 هو بي او ان. دونك هنا بن هو النون ديال او 1 اي ابري دونك غندير بنفس الطريقه سترينغ برينون ايغال او 1 بوين جيت برينون. وديما حتى هي فون ميثود كتكون جوج ديال السميات. السميه الاولى خاصها تكون مينيسكول و ابارتير من السميه الثانيه خصو يكون الحرف الاول ماجيسكول. غنقول له سيسو برينون ايغال كونكاتيني افيك برينون اي نيكزيكوتيو. بعدا قبل خصنا نصوبو هاد لا ميثود غنكليكي هنا نمشي نقول له كري لا ميثود جيت برينون. شنو هي لا فالور اللي غترجع لي هاد لا ميثود. هذا في الناس تعطيني البرينون دونك غتعطوني برينون. هاي دونك هنا كونترول اكس ندوز هنا نصوب هكا اي نرجع تيست ايتوديو. دونك دابا نيكزيكوتيو ونشوفو واش غيافيشي لي البرينون ديال او 1. الا بغيتو يعطيني انا البرينون ديال او خصني ندير هنا او ماشي او 1. دونك هكا لا قلت له او بوين جيت برينون عطاني البرينون ديال او اللي هو علا. دونك غن اكزيكوتي هكا ها هو عطاني البرينون ديال او. دونك اي ابري بغيت نريكوبيري لاج ولكن لاج هاد المره اونتي غنقول له انت اج ايغال او 1 بوين جيت اج بوين فيرغول سيسو غنقول له age égale concaténé avec age. Exécuter, créer la méthode getAge. Donc on use les noms, on le retourne age. Et après, on dit CTRL X, on a age reçu par l'assaut. Et on douze. On copie la méthode CTRL X, on dit bah, et من اجل لورغانيزاسيون هذه يعني لا ميثود عطاها لي خصها تروتوني لاج اي نيكزيكوتي. دونك ها هو عطاني لاج. اي ابري هاد ليكزارسيس هذا انت اج ايكال او 1 بوين جيت اج. دونك هنا في هاد المرحله هذه خاصني دابا نكومباري انا نون ليتيديون الاول مع ليتيديون الثاني. الا مشيت درت له اف او ايغال ا او 1 شنو كنكومباري في هاد الحاله هادي؟ كنكومباري لادريس ديالهم في الميموار البلاصه ديالهم في الميموار.
يعني لادريس ديالهم. بيان سور لا كومباريزون دادريس ماشي هما كتعنيش انهم نفس ليتيديون. يعني لا واحد في لاكاز ميموار رقم 7 والاخر في لاكاز ميموار رقم 9 كنكومباري 7 و9. هما يقدروا كل واحد يكون في كاز مي يكون عندهم نفس المعلومات. دونك كيقول لك لا بغيتي تكومباري جوج ديال لي زيتيديون خاصنا نصوبو لا فونكسيون ايكوالز. دونك غنقول له هنا او1 بحال اللي كنقول له كومباري لي اسيدي ليتيديون او افيك ليتيديون او1. دونك الا كانت هاد لا فونكسيون ايكوالز كتعطيوني فالور بوليان. الا كانوا هما ايغو الا كانوا نفس ليتيديون غترجع لي ترو، ولا كانوا هما ديفيرون غتعطيني فولس. دونك هنا ندير سيسو هكا ونقول له انهم ميم ايتيديون يعني نفس ليتيديون هكا ميم étudiant sinon غنقول له انهم d'étudiants même étudiant sinon عندي else غنقول له سيسو انهم des étudiants هكا différents des étudiants différents et exécute. بعدا نمشيو نصوبو لا فونكسيون equals. غنمشي لا كلاس étudiant هنا غندير public. هذيك لا فونكسيون اللي كترجع لي بوليان. علاش؟ لان ترو لا فولس ترو لا فولس. دونك غنسميه ايكوالز هكا، وهنا غنقول له شنو غتاخد من بارامتر. غتاخد étudiant بهاد الطريقه هادي étudiant. الهدف ديالي هو نكومباري النون ديال ليتيديون اون كور ديالنا مع النون ديال هاد ليتيديون. برينون ديال ليتيديون ديالنا مع البرينون ديال هذا. الا كان النون ديالو والبرينون ديالو ولاج متساويين غنوتوني ترو، سينون غنوتوني فولس. دونك غنقول له if non. مي كيفاش نكومباري النون ديالي مع النون ديال الايتيديون اللي عندي اون بارامتر؟ النون راه دو تيب سترينغ، وسترينغ راه كلاس. حتى هما هادوك الناس حتى من القواعد ديال لا بروغراماسيون اوبجي حتى هما صوبوا لنا لا فونكسيون ايكواز. يعني حتى هما لا بغيت نكومباري النون اللي هو النون ديالي مع النون ديال ليتيديون اللي عندي غنقول له equals étudiant point. دونك غنقول له if non point equals étudiant point non. دونك الا كان النون ديالنا كيساوي النون ديال هاد ليتيديون اي غنديرو هنا اي prénom point equals ياش étudiant point prénom and âge. D'abord âge est numérique, la comparaison de valeurs numériques est juste égal à étudiant point âge. إلا كانوا متساويين شنو غنديرو؟ غنقول له return. غنديرو هنا return true. وفي هاد لومبلاسمون غنديرو return نقد دابا ندير else نقول له return false. غنرجع للتيست ديالنا. دونك هنا غيكومباري هو او افيك او 1. في هاد الحاله هادي غيقول لي انهم مختلفين. علاش؟ لان لي فالور ديال او مختلفين، لي فالور ديال او مختلفين على لي فالور ديال او. دونك هذا هو الهدف من لا فونكسيون ايكوالز، وحتى هي اساسيه في لي كلاس ديالنا. اكزيكوتور هو قال لي انهم دي زيتيديون ديفيرون. نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، واي اقتراحات ولا اي اسئله عندكم تقدروا تطرحوها في لي كومونتير، يعني غنكون عند الاشاره وغنجاوبكم عليها. مرحبا والسلام عليكم.